من هنا تبدأ قصة إسرائيل الآمنة المستقلة. هنا تختصر حكاية إسرائيل الجودية. هنا زرعت التضحيات ليبقى الوطن. هنا يكمن سر قوتنا وصمودنا. شهداء وضعوا حياتهم على مذبح وطن تآمر عليه الأعداء وحاول الإرهاب النيل منه. لم يقوى عليهم عدو الجنوب ولا إرهاب الشمال ولا التحرير من أي كان. إنهم شهداء جيش دفاع، أبطال رفضوا الاستسلام، وها نحن على دربهم صائرون، لأننا أبناء تاريخ حافل بالبطولات، عابق بالأمجاد والعطاءات. عرقدوا بالسلام أيها الأبطال، لقد سطرت دماؤكم قدر إسرائيل وحق شعبها في الوجود. نعدكم أن نبقى من هذا الشعب لهذا الوطن لمجد إسرائيل.